تشيز كيك هايل وبنين ساهل باش نديروه. كل وحده فيكم رايحة ديروا في هذا رمضان وعينيكم مغمضين، على خاطر راح تكون كل حاجة سهلة. هنا واحد درناه فرامبواز، وواحد درناه فواكه استوائيه. بكريمه وحده. هنا اول حاجة خدينا la purée تاع pâte framboise كيما راكم تشوفوا. خديت هنا 200 غرام و7 غرام pectine و100 غرام سكر. حطينا la pectine مع السكر، نخلطوها مليح، ومن بعد باش نزيدوها la purée وحده درناها بالفواكه الاستوائيه ووحده درناها فرامبواز. هنا رايحين نديرو l'insert، نحطو هادوما فوق النار، نخليوهم يغليو. السكر كيما راكم تشوفوا نزيدوه هكذايا فوق النار باش كي نخلطو يعني ما يتكورناش la pectine. لازم نديرو السكر مع la pectine ونحطو فوق النار ونخليوه هكذايا كيما راكم تشوفوا، يعني كل واحد وحده، ونخليوه يغلي حتى نشوفوا هذوك الفقاعات صغار. ماشي كامل السيدات عندهم في الدار ترمومتر. هنا تقدروا تحكموا ال moule تاعكم، تحطوا له من تحت ال papier film كيما درت انايا، نغطيه في الوقت اللي راهم هما يطيبوا هكذايا. كنت درتو من قبل هكذا كيما راكم تشوفوا. نفرغوا l'insert de fruits ونعاودو نخليوه يبرد. la pectine تقدر تبرد برا بلا فريجيدير، ماشي كيما la gélatine. هنا عندي la gélatine poisson. la gélatine poisson كاين بزاف ناس ما يعرفوهاش، ولا جيلاتين السمك كاين معروفه، تلقاوها تاني في les produits تاع Pat Pro في البواطه هذه الصغيرة. عندي هنا ماسكاربون اللي هو 750 غرام، 900 غرام ولا 900 مليلتر crème fraîche و3 100 مغارف غرام سكر، 100 ولا غرام 3 سكر. مغارف. وعندنا la gélatine هنا درناها في ال micro-ondes ذابت. بعد ما دورنا هادوما حتى طلعوا مليح، يعني زاد ضعف الحجم ولا وخفاف، زدنا هنا la vanille تاع Pat Pro كيما راكم تشوفوا، ونخلطوا من الفوق للتحت باش تدخل la vanille، ونزيدوا la gélatine اللي كنا ذوبناها في ال micro-ondes واللي درنا الضعف تاعها 5 مرات. يعني كي تكون عندنا 10 غرام نديروا 50 غرام تاع الماء. لازم نذوبوها برك، ما نسخنوهاش بزاف. ايوا، نحطوها في ال micro-ondes تذوب la gélatine. هنا عندي زبدة والبسكوي. هنا البسكوي استعملنا علبة كاملة اللي فيها 350 غرام، درنا لها الزبدة اللي هي 150 غرام وزدنا لها زوج مغارف تاع فرامبواز. هاد ال topping اللي نلقاوه عند Pat Pro ولا اللي يتسمى fourrage كيما راكم تشوفوا هنايا. زدتو طالها اللون وزاد لها البنه والتماسك تاع الطبقة الاولى تاع البسكوي، يجي بزاف هايل. نهبطوا هكذا. هنا هاد البسكوي تاع الفرامبواز درنا له الفرامبواز اللي راح نديروها فواكه استوائيه، درنا لها topping فواكه استوائيه. ايوا، دوكا واش نديرو؟ دوكا هبطنا هكذا، ميمي دارت topping فواكه استوائيه اللي تاني نديرو به fourrage. هذا تقدروا نفس الطريقة ديروا fourrage. انا ال fourrage درتو غير من الفوق برك، ولا le topping درتو من الفوق. كيما راكم تشوفوا نفس الخطوات ديروهم مع الاخرى. حكمنا l'insert de fruits اللي كنا درناه فرامبواز، هذا درناه في الوسط وزدنا له طبقه من الفوق تاع الكريمه، la crème cheese. هذه la crème cheese نستعملوها في بزاف وصفات. نحكموا le topping من الفوق، نحطوه هكذا بهذه الطريقه، نمشيوه على السطح كيما راكم تشوفوا، بلا ما نديرو ni gélatine ni والو، هو راح يشد روحو ويجي شباب كي نقطعوه هكذايا ويخرج لنا منا ومنا. واش نقول لكم، البنه ما نحكي لكم شحال بنينه. هاد المواد تلقاوهم غير عند Pat Pro. جربوا واستبنوا. سلام. سلام.